البعض منا لا يعلم عن المكسيك سوى أنها دولة غير آمنة ومرتع لتجار المخدرات، والحقيقة أن الناتج الداخلي الخام للمكسيك أكبر بمرتين تقريبا مقارنة بدولة السعودية التي نعتبرها في العالم العربي أغنى دولة. والمكسيك ناتجها الداخلي حوالي 1.8 تريليون دولار للسنة الفارطة، ومساحة المكسيك أكبر من مصر بمرتين حيث تبلغ حوالي 2 مليون كيلومتر مربع، وهي سوق استهلاكية ضخمة ب 130 مليون مستهلك، أي أكبر من دول المغرب العربي مجتمعين. إذن نحن أمام مارد اقتصادي صاعد، ولكن هذا البلد أصبح تحت سيطرة الجيش اليوم، ومؤسسات الجيش تتغول فيه بشكل ضخم. فيمكن رؤية الجيش المكسيكي في كل مكان، في المطارات داخل البلاد، كما يتواجد الجيش المكسيكي على كل الشواطئ في البلاد والمنتزهات وحتى في المناطق الريفية، بالإضافة إلى الشوارع والمدن المكسيكية. كل هذا يدفعنا للتساؤل: لماذا تم تعطيل المؤسسات الأمنية المدنية في البلاد وتسليم المكسيك للعسكر؟ وهل حقق الجيش المكسيكي الأهداف المحددة من وراء انتشاره؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك الآن في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. وننطلق بالشخص الذي أدخل المكسيك زمن حكم العسكر، ألا وهو الرئيس السابق المنتهي ولايته أندريس مانويل لوبيز، والذي أصبح الجيش المكسيكي في عهدته الآن الأكبر والأقوى على الإطلاق خلال تاريخ المكسيك. ولعلمكم المكسيك تربطها حدود طويلة مع الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يزال أغلب المكسيكيين يعتبرون عدة ولايات جنوبية مثل ولاية تكساس لأمريكا كأرض مكسيكية. ولعلمكم ولاية تكساس تعتبر ثاني أكبر ولاية أمريكية من حيث المساحة بعد ألاسكا، وثاني أكبر اقتصاد بعد كاليفورنيا في أمريكا. وفي حال استرجاعتها المكسيك ستصبح دولة عظمى حقيقية وليس مجرد قوة إقليمية. ونعود لكيفية تغول الجيش المكسيكي على الدولة خلال ال6 سنوات الفارطة، حيث تم سحب 100 وظيفة مختلفة من المؤسسات المدنية في البلاد ونقلها إلى الجيش المكسيكي، وهذا أدى لعسكرة الحياة العامة في المكسيك عموما. فالجيش يلعب دورا أقوى ليس فقط في الأمور المتعلقة بالأمن، ولكن أيضا في بناء البنية التحتية للبلاد مثل بناء سكك الحديد والمطارات، ما جعل الجيش يمتلك كما هائلا من الأموال العامة. ولكن مع تولي حكومة جديدة زمام الأمور، يتساءل المواطنون المكسيكيون عما إذا كانت أعمال البنية التحتية هذه تأتي على حساب السلامة العامة، لأن الجيش لا يمتلك خبرة في البناء مقارنة بشركات البناء المتخصصة، ما يؤدي عادة إلى خرق معايير السلامة في الجسور والمباني التي يتم بناؤها، وهو ما جعل المكسيك تعاني من أكبر صفقة للفساد في تاريخها. كما شهدت الجريمة في المكسيك ارتفاعا قياسيا في جرائم القتل، وهو أمر مخجل للحكومة المكسيكية حسب جزء واسع من الشعب المكسيكي. وهذا يدفعنا للتساؤل: لماذا يقوم الجيش المكسيكي تحت عهدة الرئيس الجديد لوبيز أوردا ببناء قطارات والمطارات؟ وماذا يعني ذلك لأمن البلاد؟ وللجواب على هذا التساؤل اخترت لكم مشروعا مدنيا حتى نفهم به الوضع في المكسيك، حيث تم تسليم هذا المشروع للجيش حتى يقوم بتنفيذه بدل الشركات المدنية. هذا المشروع هو خط سكة حديد ماريا الذي يبلغ طوله 900 كيلومتر، يحفر عبر شبه جزيرة يوكاتان في جنوب شرق المكسيك. يمكن القول إن هذا هو مشروع البنية التحتية الأكثر طموحاً للوبيز أوردا، حيث يتم بناء حوالي ثلثه من قبل الجيش، وفي الواقع سيتم إنفاق أكثر من نصف ميزانية وزارة الدفاع لعام 2024 على بناء القطار. بالتالي ما نلاحظه أن ميزانية الدفاع
يتم استنزافها لصالح المشاريع المدنية. والإشكال الكبير ليس في هذه المسألة بل في الأوامر التي صدرت عن المحكمة العليا المكسيكية، والتي أقرت بوجود تجاوز غير مبرر لتكاليف إنجاز هذا المشروع، ما يعني وجود سرقات وفساد مالي في الجيش، كما أن قضبان سكة الحديدية منحرفة عن المسار الصحيح المرسوم لها، ما أدى إلى توقف أشغال البناء لعدة مرات. كما يوجد أيضا مخاوف بشأن التأثير البيئي للمشروع وسلامة البناء للسكة الحديدية. ولعلمكم يتكون الجيش المكسيكي من 3 قوات رئيسية، وهم الجيش البري والبحري والحرس الوطني، الذي أسس في عام 2019 على يد الرئيس لوبيز أووردو لتحل محل الشرطة الفيدرالية التي اعتبرها فاسدة للغاية، بحيث لا يمكنها أداء مهامها. وقد رحب البعض في البداية عندما أنشأ الحرس الوطني في عام 2019، وكانت التشكيلات الحاكمة حينها توصلت إلى اتفاق بأن الحرس الوطني هو قوة مدنية وليس عسكرية. ولكن في عام 2022 نقلها الرئيس لوبيز إلى وزارة الدفاع، مما جعلها مؤسسة عسكرية بشكل أساسي. وفي سنة 2023 أعلنت المحكمة العليا المكسيكية أن هذه الخطوة غير دستورية، وقالت إنه يجب التراجع عنها. ولكن في الممارسة العملية لا يزال الحرس الوطني يستجيب إلى وزارة الدفاع من خلال نقل هذه المهام الجديدة التي تخص السلطة المدنية، ولا يمتثل إلى قرارات المحكمة العليا. وهذا ما جعل العديد من السياسيين في المكسيك يعتقدون أن عمل هذا الجيش في المهام المدنية انتهاك لقانون المكسيك ودستوره، ما يقوض بشكل فعال سيادة القانون. في سياق مخالف، يرى لوبيز أووردور أن الجيش هو المؤسسة الأكثر جدارة بالثقة والأقل فسادا والأكثر كفاءة في تنفيذ أعمال البنية التحتية الكبيرة. وهذا رأي العديد من المكسيكيين، حيث تعكس البيانات الاستطلاعية للرأي العام في المكسيك أن الشعب المكسيكي يعتقد مقداره 71% من المكسيكيين بأن الجيش جيد، ويقولون أنهم يثقون في الجيش والبحرية، وهذا أكثر من الحكومة أو الشرطة التي تحظى بشعبية أقل. في المقابل، يوجد إشارات تصدر عن الرئيس المكسيكي لا يمكن للعين إغفالها، فهذا الزعيم لا يسمع كلمة لا أبدا، واعتاد على سماع الجنود تجيبه بكلمة نعم يا سيدي. وهذا هو نوع الإجابة التي يبحث عنها هذا الزعيم. كما تجدر الإشارة أنه أصبح يوجد الآن في المكسيك شيء لم يكن موجودا في الماضي. هذا الشيء هو النخبة العسكرية المتنفذة والتي تشرف على المشاريع التجارية في المكسيك، وهذا منذ لوبيز ووصول أوردا إلى السلطة في عام 2018. وهذا خلق نخبة مدعومة بالسلاح والمال وتحظى بدعم مباشر من السلطة. وقد زادت الميزانية الإجمالية للجيش المكسيكي بنسبة 150% مقارنة بالشرطة الفيدرالية التي تم حلها واتهامها بغسيل الأموال. كما أن أفراد القوات العامة في الجيش المكسيكي يبلغ عددهم 3 مرات تقريبا مقارنة بالشرطة الفيدرالية، ومع ذلك فهي تقوم بإيقاف عدد أقل من الأشخاص وتحجز كميات أقل من المخدرات والأسلحة مقارنة مع الشرطة الفيدرالية التي تم حلها. كما يلاحظ الخبراء أن مكافحة الجرائم الفيدرالية وتجارة المخدرات والجريمة المنظمة واختطاف المركبات وغيرها من الجرائم الخطيرة أصبحت في ازدياد، ما يعني أن نجاعة أفراد الجيش المكسيكي منخفضة للغاية. فنحن نتحدث عن 50,000 حالة اختفاء لأشخاص خلال إدارة لوبيز، مع الأخذ في الاعتبار وهو رقم ضخم للغاية، يكشف أن جهاز الجيش المكسيكي رغم أنه ضخم عدديا وله ميزانية أضخم من الجهاز المدني للشرطة الفيدرالية السابقة، إلا أن عملياته غير ناجعة مقارنة بالشرطة الفيدرالية. وهذه الأرقام الكارثية طبيعية. فحينما تتوطد العلاقة بين الحكومة والجيش لدرجة أن تسمح الحكومة بتغول الجيش في كل مفاصل الدولة، فهذا أكيد سيشكل خطرا حقيقيا على الديمقراطية في المكسيك، لأن القانون المكسيكي يسمح للجيش باستخدام العنف المشروع للدولة ضد أي عدو تحدده.
وهذا يزيد من مخاطر انتهاكات حقوق الإنسان والاعتقالات التعسفية. وفي سياق مخالف، قام الرئيس لوبيز في خطوة ذكية للغاية بتغيير الدستور المكسيكي لإجبار الرئيس المقبل على الاستمرار فعليا في استخدام القوات المسلحة والجيش في مسائل الأمن العام حتى سنة 2028، وسيكون ذلك أمرا صعبا للغاية على المكسيكيين، ومن الصعب عكس اتجاهه مستقبلا، لأنه سيتعين على الرئيس المكسيكي المقبل أن يأخذ في عين الاعتبار ما أنشأه لوبيز من جيش أكثر ثراء وقوة وأكثر نفوذا، وسيكون متغلغلا في الأعمال الخاصة المدنية للدولة والحكومة أكثر من أي وقت مضى، ما سيجعل البلاد في ظل حكم العسكر فعليا من شبه المستحيل انتشالها من هذا الوضع، خاصة وأن تجارة المخدرات التي تصدرها العصابات المكسيكية إلى أمريكا تدر عليها مليارات الدولارات، وهي تدفع رشاوي ضخمة للجيش من أجل تصدير تلك المخدرات وتوريد الأسلحة الأمريكية، ما ينذر بأزمة أمنية ضخمة يمكن أن تعصف بالمكسيك الذي يعتبر أكبر دولة في أمريكا الجنوبية والوسطى في تصنيع السيارات، لأن أغلب مركبات السيارات يتم صنعها في المكسيك، خاصة من الماركات العالمية مثل مرسيدس وبي ام دبليو وفورد، حيث تمثل الصادرات من السيارات أكثر من 10% من صادرات المكسيك. والمكسيك بلد صناعي بامتياز، حيث أن أكثر من ثلث صادراته هي مواد مصنعة، كما أنه بلد بترولي ضخم ويمثل البترول كذلك 10% من صادراته، كما يحقق المكسيك اكتفاءه الغذائي ذاتيا، وهو من أكبر الوجهات السياحية في العالم، ما يجعله بلد خدماتي بامتياز، وهو آمن في أغلب المناطق رغم ما يتم الترويج له في الأفلام الأمريكية، لأن الأمريكان يعرفون أن جنوب دولة الولايات المتحدة الأمريكية كان يتبع للمكسيك، وأي نهضة حقيقية في المكسيك يمكن أن تهدد أمريكا وتقسمها، خاصة الولايات الجنوبية التي فيها غالبية ناطقة باللغة الإسبانية، وهو ما جعلهم أقرب للمكسيك لغويا وكذلك جغرافيا وحتى عرقيا. بالتالي يمكن القول أن عسكرة المكسيك في مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية. وأرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. كان معكم حمدي القروي، أراكم الثلاثاء القادم، برنامجكم عرب شو بلس.